نعرفكم بالشالوتي معشوق الجزائريين. الشالوتي كاين اللي يجي مخدوم بالحديد وكاين اللي يجي مخدوم ب la résine، وهذوك اللي يخدموهم ب la résine الداخل يرونفورسيوهم بال bois rouge باش ما يتكسروش. الاغلبية اللي يصيدوا بهم السردين يجي طول تاعهم 13 متر والعرض تاعهم 4.6 متر. فيه passerelle غرفة القيادة، يحطوا فيه الاجهزة كيما الراديو، يحطوا فيه تاني الرادار، boîte pharmacie، يحطوا فيه الجهاز اللي يكتشف الحوت، تما يحطوا العفايس اللي يسحقوهم قبل ما يروحوا. وكي يجي خارج يقدر يرفد سبعة صيادين و mécanicien معاهم باش يدير لهم révision على الموتور. وقالوا لي باللي يقدر يرفد 100 بنادم تاني وما يغرقش. شالوتي يقدر يركب فيه موتور تاع 300 حصان، وكي يكون يمشي في البحر موجة تاع 3 مترات قادر يضربها يقسمها على زوج ويدخل في وسطها normal. والشبكة اللي يصيدوا بها مخدومة بال fil de pêche، تتحمل الوزن تاع 700 كيلو، قيس الوزن تاع 100 بنادم يوزنوا 70 كيلو ما تتقطعش.